هاي جايز، كيفكم؟ أهلا أصدقائي، كيف حالكم؟ أتمنى أن تكونوا بألف خير، وعيد مبارك سعيد لكل واحد منكم. اليوم سأقدم لكم سر على الأخوان ميا ويوتا من عائلة أيدا. لا تنسوا اللايك والشير والسبسكرايب وفعلوا زر الجرس ليصلكم كل جديد. هيا لنبدأ الموضوع عن ميا ويوتا. ميا ويوتا أخوان. لماذا قلت أخوان ليس توأمان؟ أنه ميا هي أصغر من يوتا، ويوتا هو أكبر من ميا. أقول لكم روتينهم لأن العديد يستغربون لماذا هم طوال اليوم في البارك الذي أنا أجلس فيه حاليا. لحظة guys. يذهبون يكونون فيهم بوي نائمون، يصحون بكرا تقريبا الساعة 7 مثل رينا تماكي عندما تريد أن تروح إلى المدرسة، أن تمشي إلى المدرسة عفوا. دعنا نجلس هنا. لماذا؟ حسنا، يصحون ويلعبون في هذا البارك الذي جالست فيه أنا حاليا. أنا ذاهب يوتا. يا يوتا، أين ذاهب؟ ذاهب. هاي، هل تنظري أنني هنا؟ كما سأقول لكم، ميا هي فتاة صغيرة جدا، أكثر من يوتا أقصد. هي ليست عاقلة، فهي صغيرة حوالي 4 أو 5 سنوات. قد تعلمت قبل سنتين الوقوف والمشي، فالآن هي فقط فتاة صغيرة يجب عليها أن تذهب إلى روض. لكن هيا اذهبي. عندما يأتوا التشيكرز هناك، إن أضغطوا بالبقعة البيضاء. لا، نعم، يروحون إلى منزلهم ويناموا. فهذا هو روتينهم. سأقول لكم قصة عن والديهم. فإذا جبتم معكم ميا ورحت إلى الياكوزا، ميا ستتحارب مع الياكوزا بلا أن يضربوكم ولا أي شيء. أنها تعرف قصة والديها وماذا فعلوا إلى والدها ووالدتها. ففي لعبة قديمة هي تشكل عن ساكورا القديمة، عفوا عن الأصوات، لأنها أختي الصغيرة. الآن جيد. هي تشكل عن ساكورا القديمة، يعني شبه ساكورا القديمة. كان رجل
في المدرسة كان يتمشى، يعني كالولد، كان يشبه هذا، يعني قليلا يشبه الشعر، ليس كذلك كان يتمشى في أنحاء المدرسة بالليل، فجاء عضو من الياكوزا وقد كان حاملا في يده فأس. ثم جاء رئيس مدير عصابة موموغامي التي هي أيضا ياكوزا، فقتلوه. أكيد ماذا سيفعلون إذن؟ والأم كانت جالسة، ثم قالت في مسجل صوت يوتا، يعني من هذه يوتا عرفنا أنه الولد الصغير يوتا أيضا، لكن أنا في افتراضي أنها ميو في المستقبل، لأنه ميو الأم كانت تشبه ميو كثيرا، وكان يشبه يوتا كثيرا، فنقدر أن نقول أنها هم في المستقبل. كانت ميو تقول يوتا لكي أن تعرف هل هو ما زال حي أو هل هو بخير. على ما أظن هذا افتراضاتي، هذا قد كان حوار اليوم. ثم ذلك خطفوا الياكوزا، ذهبوا عند منزل للبوي والجيرل ليخطفوا الأم أو ميو في المستقبل. أظن أنها أم ميو. لماذا تغمزوا في هكذا؟ لم شخصيات تغمز كثيرا؟ لا أحب الشخصيات التي تغمز كثيرا كل ثانية. أنا لا أغمز كل ثانية، يعني خطفوها من الجد اس الفويس، يعني فهذا قد كان حوار اليوم. وأتمنى أن يكون قد عجبكم الفيديو، وتشاو، إلى اللقاء. لا تنسوا اللايك والشير والسبسكرايب، ولا تنسوا اللايك لكي نعرف كم من ورد قد نظر إلى هذا الفيديو، واشتركوا لكي نعرف كم من ورد يتابعني أو سيتابعني. يلا تشاو.